السلام عليكم أصدقائي الطلبة، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ هاد الفيديو إن شاء الله غادي نشوفو لي كونديسيون دو فون la provision du chèque. La provision est une somme d'argent mise à la disposition du tireur chez le tiré au moment de la création du chèque. La provision هي واحد القيمة مالية كتكون ميز على ديسبوزيسيون، يعني محطوطة رهن الإشارة ديال لو تيرور اللي هو صاحب الشيك عند لو تيري اللي هو لا بنك au moment de la création du chèque، في الوقيته اللي كيصاوب لو شيك. Cette définition qui résulte de l'esprit de l'article 241 mérite des observations relatives au contenu de la provision. هاد التعريف هذا اللي جاي من الارتيكل 241 خصنا نوضحو فيه شي مسائل concernant la provision. Au moment de son existence et à la question de son transfert. L'existence ديال provision و transfert ديال هاد la provision. Alors, la provision du chèque peut être constituée par la provision نقدروا تكون متوفرة par يا إما لو ديبو دو فون شي لا بنك، يا إما كتمشي كتحط الفلوس عند لا بنك، وفي هاد الحالة كتولي عندك لا بروفيزيون شيك افيك بروفيزيون، سيتادير par le versement de somme d'argent dans le compte du client de la banque. يعني كتمشي كتفيرسي فلوس في الكونت ديالك عند لا بنك. يا إما la remise des faits de commerce à l'encaissement، يا إما كتصيفط des effets de commerce à l'encaissement، soit chèque بيا اوردر ou la date de change اللي خديتيهم من عند des clients ديالك par la banque pour le compte de son client. يا إما la date de change de billets à ordre ou des chèques. Mais il est important de noter que la simple remise de ces effets au banquier ne constitue pas la provision. ملي كتمشي كتحط الشيك ولا لا دو شونج ولا البيا اوردر راه ماشي يعني عندك لا بروفيزيون بهداك المونطون، هادي راه غير ريميز. كاينه لا ريميز وكاينه لونكيسمون افيكتيف. ما بين لا ريميز و لونكيسمون افيكتيف كتكون واحد المده. في لا بنك عندنا جوج ديال لي دات، كاينه دات اوبيراسيون اي دات فالور. دات اوبيراسيون هي لو مومون فين كنحطو لي في بور انكيسمون، ولا دات فالور اللي كتولي نيت هذيك لا فالور ريالمون كاينه في الكونت ديالنا، يا اما تحيدات ولا تزادت كتسمى دات فالور. دونك راه ماشي لا ريميز كتعني راه ولا عندك هذيك البروفيزيون، لا خاص تونكيسا المونطون ديال هذيك لي فيت كوميرس. كما قلنا كاين الفرق ما بين دات اوبيراسيون هي فوقاش كدي داك الشيك وتحطو في البنكه، اي لا دات دو فالور فوقاش لا فالور ديالو كتولي نيت عندك في الكونت. La remise de ces effets au banquier ne constitue pas la provision et ne donne pas le droit d'émettre des chèques sous peine d'émission de chèques sans provision. ملي كتحط واحد الشيك ولا واحد لي فيت كوميرس عند لا بنك راه ما كيعنيش بانه ولا عندك الحق باش تصاوب دي شيك تعمرهم وفيهم واحد المونطو. يعني راه تقدر تصاوب واحد الشيك تعمرو ويمشي تخلص وتلقى راسك سون بروفيزيون، الفلوس مازال ما داروش لك، واخا انت حطيتي واحد لي فيت كوميرس اللي فيه المونطون فحال هداك الشيء اللي عمرتيه في الشيك ولا كثر منه، ولكن دوك الفلوس ديال لي فيت كوميرس اللي كنتي درتي ليه لا ريميز قبل واحد النهار ولا يومين مازال ما ولاوش ايفيكتيفمون نيت ديزين في الحساب ديالك. يعني الا عمرتي الشيك ومشى مولاه يتخلص غيلقى ما كايناش لا بروفيزيون. سيلسي n'existera en effet qu'après l'encaissement de ces effets par la banque. البروفيزيون ما كتولي نيت اكزيستونت حتى لا بنك ديالك كدير لونكيسمون ديال هاد لي زيفي هادو. Article 1602 من Code de commerce. Cependant, en cas de besoin urgent de fonds par le client, ملي كيكون الكليون خاصو الفلوس بواحد الطريقة اللي هي خاصو داك الفلوس سور بلاس، لا بنك تقدر لا بنك دير معاك واحد لي فاسيليتي. البنكة كتقدر دير معاك دي فاسيليتي سوا على سكونت، يا اما هذاك
ليفي اللي دفعتي نتا قبل كتاسكونطيه لك موينون دي زاجيو، كتاخد هي دي زاجيو. لا بونك اكير الور لا بروبريتي دي زيفي، دوك لي زيفي كيوليو ديالها، كتخلصك نتا كتاسكونطي لك داك ليفي وكتاخد هي داك ليفي وكتسنى حتى الوقت ديالو بار لا فوا دو لونتوسمون ترانزلاتيف، يعني كنترونسفيري ليها لا بروبريتي ديال داك ليفي دو كوميرس et devient redevable de leur montant qu'elle doit inscrire aussitôt sur le compte du client remetteur. ملي كتولي هي البروبريتير كتاسكونطي لك هاداك ليفي كتاليمونتي الكونت ديالك بهداك المونطون ديال داك ليفي موان لي زاجيو ديالها. ولا تقدر دير معاك لافونس sur recouvrement en créditant immédiatement le compte du client remetteur. كتعمر لك الكونت ديالك كتاليمونتيه. هادشي راه مازال ليفي ديالك نتا حطيتيه بور انكيسمون ولكن مازال مدازوش الفلوس ديالو. كتكريديتي لك الكونت ديالك بهداك المونطون دي زيفي رومي ا لونكيسمون. لا بانك ناكير با لا بروبريتي دي زيفي، البنكه ما كتاخدش هداك ليفي. elle reste un simple mandataire، نتا كتعطي لها اندوسمون بار بروكوراسيون، هي كتخلص فيه et octroie seulement une avance, un crédit à son client en attendant l'encaissement des effets. وكتعطيك نتا داكشي اللي كتكريديتي لك به الكونت ديالك فحال واحد الكريدي. La provision peut aussi résulter d'une ouverture de crédit. La provision تقدر تكون عندك في الكونت كتفتح واحد اللين دو كريدي عند لا بنك. Mais il convient de distinguer entre une ouverture de crédit، هادي ملي كدير ouverture de crédit يعني فحال الا البنكة كدير معاك واحد البلافون واخا يكون الكونت ديالك فيه الموان كيمكن لك تخلص الناس به، واخا انت ما عندكش لا بروفيزيون انت راه عندك موان مثلا 100,000 14 ولا 100,000 17، واخا تعمر الشاك كيمشي لابنك كتخلص مولاه فداك حيت انت داير معاها واحد الاتفاقية qui résulte d'une convention écrite entre le banquier et le client. كيكون هذا اتفاق ما بين البنكي والكليان ديالو. et les simples facilités خصنا نديرو الفرق ما بين هاد لي زوفرتور دو كريدي اللي كيكونوا مديورين بموجب واحد الاتفاقيات et les simples facilités de caisse qui ne sont pas des tolérances bancaires que le banquier peut décider de rompre subitement et sans préavis. نفرقو ما بين هاد لوفرتور دو كريدي وهاد لي فاسيليتي دو كاس. هاد لي فاسيليتي دو كاس راه فحال الا كيتسامح معاك البنكي وصافي غير كيدير معاك المزيان، ويقدر في اي لحظه ما يبقاش يدير معاك هذاك السيرفيس بحال هكاك. ولكن لوفرتور دو كريدي راه كتكون واحد الكونفونسيون اتفاقيه كتسني فيها نتا والبنك ديالك وكتمو غاديين بالمواد اللي كاينين في ديك الاتفاقيه. ما يمكنش ليه يجي واحد النهار ما يبقاش يدير معاك دوك لي سيرفيس، كتكون كتخلص عليهم وعنده حتى هو شي ضمانات. داكشي كيكون في الكونطرا في الكونفونسيون. ce qui donne lieu en pratique à de graves difficultés pour les clients qui se voient soudainement confrontés au pénal. هاد القضيه ديال لي فاسيليتي دو كاس كيقدروا يولي هذاك الكليان معرض لشي حوايج اللي لا سانكسيون بينال، عقوبات جنائيه. ملي كيقطع عليه هذاك البنكي ما كيبقاش يدير معاه هذاك لي فاسيليتي دو كاس وكيعمروا واحد الشيك وما كيبغيش يخلص ليه مول الشيك البنكي، الور مول الشيك كيطيح في مشكل، كيولي عنده مشكل. لي سانكسيون بينال راه كيمشيو من عام حتى ل5 سنين ديال لومبريزونمون، وعاد زيد الغرامه اللي من 5000 درهم. ما عرفتش الماكسيموم ديالها، غادي نشوفوها مازال في هادشي اللي جاي في الكور. لو مومون دو ليكزيستونس دو لا بروفيزيون، فوقاش لا بروفيزيون كتكون كاينه، نقدروا نقولوا بانها كاينه. suivant les termes de l'article 241 il est prévu que les fonds doivent être à la disposition du tireur dès le moment de la création du titre. إلا قرينا هاد الارتيكل 241 كتقول بأن هادوك مثلا انت عمرتي واحد الشيك فيه 100,000 خاص هاديك 100,000 تكون محطوطة عندك في الكونت او مومون
ديال لا كرياسيون ديال هداك الشيك. يعني الوقيته اللي غادي تسيني في الشيك وتعمرو، داك الفلوس اللي فيه خصهم يكونوا ديجا عندك في الكونط. اور ولكن cette disposition exigeant l'existence de la provision au moment de la création du chèque se trouve être sinon en contradiction, du moins dépassée par la nouvelle tendance de la politique pénale du même code de commerce qui ne requiert la constitution de la provision qu'au moment de la présentation du chèque au paiement. ولكن هاد لا ديسبوزيسيون اللي كتلزم عليك بان الفلوس يكونوا محطوطين او مومون دو لا كرياسيون ديال الشيك ما كيخدموش بها بزاف في لا براتيك. لا براتيك كتقول لك بان لا بروفيزيون خصها تكون لو مومون دو لا بريزونطاسيون دو شيك او بايمون، الوقيته اللي غادي يديه هذاك الحامل ديالو باش يتخلص فيه، هذيك الوقيته خصهم الفلوس يكونوا محطوطين. يعني ماشي في الوقيته ديال لا كرياسيون، الوقيته ديال البريزونطاسيون. Par conséquent, la loi n'exige plus une provision préalable à l'émission du chèque. إذا مني لا بروفيزيون خصها تكون حتى لو مومون ديال البريزونطاسيون. يعني قبل ما تصاوب الشيك ماشي ضروري تكون لا بروفيزيون. يعني تقدر تصاوب واحد الشيك مثلا تعمر فيه واحد المونطون ديال 10,000 درهم وتعطيه لواحد تخلصو به، وغير تسالي معاه تمشي للبنكه ديالك ودير 10,000 درهم تحطها. يعني ماشي او مومون دو لا كرياسيون حتى تعمر الشيك، ولا اتفقتي معاه مثلا هو غادي يبريزونطيه على 10 جور، تسنى حتى دوز 10 جور وعاد تمشي تاليمونطيه. Il convient de signaler que comme en matière de lettre de change، خاصنا نفهموا واحد القضيه، فحال لا lettre de change la provision n'est pas une condition de validité du chèque. Un chèque sans provision n'est pas nul. La provision ماشي ضرورية باش يكون الشيك فاليد قانوني. Un chèque sans provision n'est pas nul، ما كيكونش ملغى. Il est bien un chèque، هو راه شيك، mais l'absence ou l'insuffisance de la provision au moment de la présentation du chèque، ملي كيكونوا الفلوس ما كاينينش ولا ما كاملينش في الوقيته ديال تقديم الشيك للأداء، دون ليو أ دي سانكسيون بينال، كيعطي كيولي هذاك اللي وقع على داك الشيك وعطاه معرض لعقوبات يقدروا يكونوا كما قلنا من عام حتى 5 سنين مع الغرامة ديال داك الشيك وقيله. غادي نحبسو ان شاء الله غير هنايا. الفيديو الجاي نشوفو لو ترانسفير دو لا بروبريتي دو لا بروفيزيون ديال الشيك. كنتمنى تكونوا فهمتوا هادشي اللي دويت لكم عليه، وكنتمنى لكم ايضا التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.